صباح الخير وصباح النور وصباح الرباح. المهم دابا جيت كنوجد راسي باش نمشي للمدرسه. اول حاجة كنديرها هي كنغسل وجهي بهذا الغسول. هذا الغسول البنات راه دقه بطلة للحبوب، انا كنستعمله خصوصا في الوقت ديال الدورة الشهريه، راكم عارفين كيخرجوا داك الحبيبات ديال الهرمونات وداك الشيء، عرفتي دقه بطلة للحبوب. وداك الحبوب اللي البنات اللي كيعانيو من الحبوب وداك كيكون رقيق تحت الجلد، دقه بطلة البنات. المهم كنغسل بيه وجهي بحال ما هكا مزيان مزيان مزيان. خاصك تفركي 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 تفركي، عرفتي البنات راه كيقلل من الحبوب، كينقص من les points noirs، وعرفتي كينظف بعمق. ومن بعد ملي نشفت وجهي كندير هاد الكريمة غوفي idratante ب l'acido hyaluronico، راه كنت déjà شاركتها معكم شحال من مرة شحال من فيديو البنات. هادي راه خطيرة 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 لجميع انواع البشره، عرفتي راه كي كتخلي لكم واحد البشرة واحد الرطوبة واحد اللمعان واحد الاشراق واعرة البنات. ومن بعد كنستعمل ال concealer ديال كيكو، هذا اللي كيخفي الماضي والحاضر، عرفتي البنات غزال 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 وما كيتكتلش ليكم، يعني ما كيبقاش ليكم هكاك تحت من عينيكم مجير ولا كيبقى ليكم خطوطه ولا هذا، بالعكس ما كيبانش، حتى هو خطير البنات، فن فن فن. ومن بعد غادا ندير ال blush ديال الف، سميتو الف. المهم تا هو راه déjà مشاركة معاكم، هذا راه كديريه منه غير نقيطه خفيفة بحال ما هكا صافي، وكي كيعطيك واحد التزنيقه، عرفتي بحال هذيك التزنيقه naturelle. هاد اصلا هاد الماكياج ملي كديريه بحال ما مديراش الماكياج، هذا كيقولوا ليه make-up no make-up، عرفتي كيعطيك واحد l'effet naturel naturel غزال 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 غزال، وكتباني مزنقه من عند الله، يعني ما بيناش راكي معيقه. وهذا يعني انا كنحب ندير بحال هكا باش كنمشي للمدرسة ما كنبانش معيقه بزاف، يعني كنبان naturelle وكنبان عادية، وبصراحة كيعجبني. ومن بعد نايا نمشي بدلت حوايجي مشطت شعري، وكندير هاد ال gloss ديال ايسونس. هذا البنات راه كينفخ الشفايف وكيخليهم يبانو، كيعطيهم واحد اللون rosé طبيعي زويون. ومن بعد ريحتي المفضلة البنات الا بغيتوني نشارك معكم الريحات ديالي هكا ننصحكم بالريحات، خليو ليا في الكومونتيرات، انا راه مدمنه على الريحات اللي عندي راه مدمنه مدمنه بزاف. ودابا شاد الطريق باش نمشي للمدرسة. عرفتي البارح ما بقاش ليا الوقت نصايب ايدي الاخرى، غنصاوبها اليوم. اليوم عاد غنصاوب ايدي الاخرى، دابا غنمشي للمدرسة بايد مصوبه وايد ما مصوباش. البارح ما مشيتش، كنت شوية مريضه، غنمشي غير اليوم، وكنظن غدا ثاني ما غنمشيش لانه عندي la piscine، واخا مريضه خصني نمشي la piscine غدا، والخميس عندي ما يدار، والجمعة عندي la piscine، so ما عرفتش واش غادي نمشي مورا la piscine ولا ما نمشيش، ما عرفتش. المهم اليوم بقاو معايا، غادي نشارك معكم نهاري كيفاش غيدوز، غادا نشارك معكم كيفاش كنحيد الزغب من الجسم ديالي. المهم الماكينة اللي كنستخدم انا، بزاف منكم طلبوا مني هاد الحاجة، سولوني عليها، غادا نشارك معكم كيفاش تحيدوا الزغب بطريقة امنه وكتهناو منه من 20 يوم حتى لشهر ما كيعاودش ينوض لكم، خصوصا البنات بحالي مزغبات والبنات السمرات اللي كيكونش عندهم الشعر قوي، كينوض لهم الشعر قوي وكحل هكا fastidioso، يعني كيزعجهم وما كيحملوش يشوفوه. غنشارك معكم طريقتي كيفاش كنحيدو، شارك معكم نهاري كيفاش غيدوز. هذا ما كان، خليكم معايا. In estate In estate hanno meno hanno meno acqua acqua anche in inverno anche in inverno perché perché piove poco. piove poco. Allora, che cosa avete capito? Abbiamo letto piano e si parla I fiumi. dei fiumi. Bene, i fiumi sono, cosa c'è scritto? Molti o pochi fiumi? Molti. Molti fiumi. Allora questo già è una informazione che avete. هذا هو ال outfit ديال اليوم. خرجت من المدرسة فكنتسنى في قرة عيني يجي البرد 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 البرد، الموت ديال البرد. عرفتي كنخرج مسهوطه بالجوع، صراحة كنخرج مسهوطه. بعدا نمشي للدار نشوف شنو غنطيب الغدا، وهذا ما كان. بالنسبة لهذا القراية وريتكم شنو كنقراو على حسب اللي كيقولوا لي على ال terza media، شنو كتقراي شنو كتقراي. بحال مثلا قبيلة الدرس ديال الجغرافيا راه ساهل البنات، وداك الشيء كتبدا معنا من la base، كتبدا معنا من à zéro، يعني كتفهمك كلشي من الساس خلاوها، يعني ساهله البنات اللي باغيين يديروا terza media والله حتى ساهله، ما فيهاش شي حاجة صعيبة، يعني خاصك تزعمي وخاصك يكون شوية راسك خفيف وتاخديها ان شاء الله. والله عرفتي راه ما صعيبة ما والو، ساهله لواحد الدرجة ما كتخيلش. ودابا غادا نجيب ولدي من المدرسه. وصلنا، باقي الحال، باقي لي واحد 10 دقائق هكا عاد نمشي نجيبو. المهم البنات اللي كيقولوا لي: اميمه، علاش رجعتي تقراي من بعد 10 سنين؟ رجعت نقرا لانه باغا ندير واحد ال corso. ال corso نقدر نديرو لانه انايا عندي الباك في المغرب، ولكن الا بغيت نديرو بلا ما ناخذ terza media خاصني نمشي نديرو privato، يعني كيتقام عليا بزبابه الفلوس. انايا البنات اللي كيسولوني شنو هو مستواك الدراسي في المدرسة في المغرب، البنات عندي غير الباك، خديت الباك وجيت. So بالنسبة اللي عندهم الباك يقدوا، الا كانوا عندهم الفلوس، يمشيو يديروا ال corso privato، ولكن راه كيتقام غالي. انا فضلت ندير ال corso ديال terza media باش ناخذ الدبلومه، ومن بعد عندي الحق. ملي كديري terza media عندك الحق ديري اي corso بغيتي في الطاليان على حسب الدوله. كتخلصي غير واحد الثمن رمزي وكتقراي في مدرسه الدولة وكتاخدي ال corso ديالك وتقدي تخدمي. داكشي علاش. المهم انا عندي شي مخططات وعندي شي حوايج باغا نديرهم، داكشي علاش قلت ندير ال terza media باش ان شاء الله ملي ناخذها العام الجاي نقرا على داك التخصص اللي انا باغا ندير على حساب الخدمة ديالي في المستقبل ان شاء الله. وبالنسبة للبنات اللي باغيين يتقيدوا، راه ما عندهاش شي l'âge محدد، يعني كيف ما كان عمرك، تكون عندك 60 عام باغا تدخلي تقراي تدخلي تقراي، ما كاينش المشكل. كيفاش تقيدوا؟ كتقيدي من دارك اونلاين. راني لايحه لكم الفيديو في اليوتيوب، الطريقة كيفاش تقيدي من à zéro، وريتكم كلشي كلشي كلشي. البنات اللي باغيين يتقيدوا، وراه باقيين كيقبلوا الناس، يعني الا كنتي باغا تقيدي ما فاتش عليك الحال، راه باقيين كيقبلوا الناس. راه شارحه لكم كلشي بالطريقة المفصله. المهم دابا جيت نهضر لكم شوية على راسي، اللي كيقولوا لي: اميمه، عرفينا براسك. المهم سميتي اميمه، عمري 29 عام، مستواي الدراسي في المغرب باك، كنت مديره اداب، عندي ثلاثة الوليدات، متزوجه، ودابا انا 10 سنين في الطاليان. مهم راجلي ايطالي مسلم، الحمد لله ايطالي مسلم. اللي كيقولوا لي راه طالياني راه مسيحي ولا راه يهودي ولا راه قاوري، التقليد كيبقى عليكم، لانه راجلي مسلم 100%، ايطالي مسلم، وليداتي مسلمين، انا مسلمة الحمد لله. بالنسبة اللي كيقولوا لي: اميمه، انت مسلمة وكديري شجرة ديال Natale وكتشري كادوات ديال Natale؟ لانه والدين راجلي ماشي مسلمين، خوتو ماشي مسلمين. So حنايا في راس العام ما كان في ال Natale نهار 25 ما كنحتفلوش معاهم، يعني حنا ما كنحتفلوش بعيد ميلاد عيسى، ما كنحتفلوش به، ما كنمشيو عند شي واحد، ما كيجي عندنا شي واحد. حنايا غير كنديروا الاجواء ديال Natale كيف في المغرب كيديروا الاجواء ديال راس العام، كتشري الديكورات، كتشري اللوان، كتشري النفافه، كتشري حلوة la crème في ليلة راس العام، كديري دوزام وكتشوفي كتفرجي في السهره، كتمشي مثلا ملي كنت في المغرب كنا نمشيو la côte مع 12 الليل كتشوفي الالعاب الناريه، بحال داكشي. حنا غير كنديروا الاجواء وصافي، mais ما كنحتفلوش اختي بال Natale، 25 ما كنحتفلوش بها. حتى الكادوات اللي كنشريو لعائلة راجلي وهما كيشريو لينا باش نتبادلوا الكادوات، كنتبادلوا قبل. حنا ما كنتبادلوش معاهم نهار 25، ما كنمشيو عندهم، ما كيجيو عندنا، غير اختي باش ما كنخسروش الخواطر، لانه مسلمين وكل شيء، ولكن كيبقاو والديه، كيبقاو خوتو، يعني راه ماشي صافي حيت تزوجت به وسلم دخل الاسلام غادي قاطع امو، غادي قاطع باه، وغادي قاطع خوتو، صافي ما غاديش يبقى معاهم، ما غاديش يبقى يمشيو عندهم، ما غاديش يبقى يشوفهم. هادشي راه ما يمكنش، ما يمكنش، ما يمكنش. So حنايا كنخلاوها، كنقادوا الخواطر، كنقادوا الخواطر. المهم اصلا هاد الاجواء، انا عايشه في ايطاليا، وليداتي راه كيشوفوهم في المدرسه، شجرة كيديروها في المدرسه، كيشوفوا صحابهم، عمامهم، وماشي غير انا، راه بزاف مني بزاف كاين. انا مازال مزوجه كاوري، راه كاينه المراة اللي كتكون مزوجه مغربي وكتحتفل ماشي بال Natale ولكن كتحتفل براس العام، فهمتوا؟ كتشري كادوات لوليداتها، راجلها كيشري لها cadeau، كتشري cadeau لراجلها، كيديروا الدواء في التراسه ديالهم، كيديروا الدواء في دارهم، كيخلقوا دوك الاجواء الزويونه اللي كنا كنشوفوا في صغرنا في الافلام وفي الرسوم. So هادو ما كان. يعني انا راه شرحت لكم 1000 و 1100 مره، وديما كنلقى في الكومونتيرات: حرام عيشتك، حرام. اختي التقليد، شوف اللي كيقول لي بحال هاد الهضره، التقليد كيبقى عليه، التقليد كيبقى عليك انت وعليك انت اللي كتقولي هاد الهضره، لانه اختي حنا مسلمين والحمد لله، mais هاد الهضرة الخايبة وهاد التقليد وداكشي كيبقى عليكم نتوما. وهادشي علاش دابا درت شجره في داري هاد الايامات مع وليداتي، قادينا الامور، ودابا غنبدا نشري في الكادوات، لانه كيكون عندهم نهار 6 في شهر 12 بحال كنقولوا حنا. 6 في شهر 12 كاين بحال كاين اصلا عيد ميلاد ولدي، وكاين عندهم San Nicolò، ما عرفت شنو هو. المهم كتشري لعاب الدراري الصغار. مثلا في المدرسة عطيتهم 5 اورو حيت خاصك تعطي الفلوس باش كيشريو كادوات الوليدات الصغار. المهم ما كايناش هاد القضيه، ما كايناش في الطاليان كامله، كاينه غير هنا في الفينيتو فين عايشه. عندهم واحد الحاجة سميتها San Nicolò، في الطاليان كاملة ما كايناش، كاينه غير هنايا. في نهار 6 في شهر 12 كتعطي الكادوات للوليدات الصغار. صافي، وخاصني نبدا نشري الكادوات لعائلة راجلي ونبدا نوجد. المهم الا بغيتوني نشارك معكم الكادوات اللي غنشري، بغيتوني نشارك معكم التوجيدات وداكشي، خليو لي في الكومونتيرات. وهذا ما كان. وبالنسبة لراجلي اللي كيقولوا لي شحال بينك وبين راجلك في العمر، بيني وبينه 11 عام. انا تزوجت بيه كانت عندي 19 وهو كانت عنده 30 عام، 30 ولا 31. المهم بيناتنا 11 عام. عندنا الحمد لله ثلاثة الوليدات، مزوجين دابا 10 سنين، الحمد لله وشكره، يا ربي تكمل علينا بخير. وصافي. وبالنسبة لي كيقولوا لي كيفاش كتوافقي بين ولادك والقرايه وراجلك والدار، اختي كان وليداتي كنعطيهم نهاري وداري كنعطيها ليلي. كيفاش؟ انا الشقا الثقيل كنديرو في الليل، مثلا التشطاب، التجفاف، جميع الكوزينه، ترتيب الصالون، داكشي كله كنديرو قبل ما كنعس، باش ملي كنفيق كديريه كتعياي. ولكن راه ملي كتعياي كتمشي تضربي بتدويجه وكتمشي تلبسي بيجامتك وكتمشي ترتاحي. المهم اهم حاجة بالنسبة ليا ملي كتفيقي على طاقة ايجابيه، كتلقاي دارك نقية، كلشي في بلاصتو، كلشي متول. so كيكون عندي الوقت كنمشي للمدرسه، كنجي بحال دابا حتى 12 ونص الوحدة عاد كندخل للدار، كنلقى داري مجموعه، غير كنطيب ليا نتفتف ليا هكا غدا دغيا دغيا والدار مجموعه. الدراري مورا الغدا كنبدا ندير معاهم les compiti، كنخرج معاهم الواجبات ديالهم، انا كنخرج الواجبات ديالي، يعني عندي الوقت. ومن بعد كنديرو merenda ونطيب العشاء، ومورا العشاء ثاني كنجمع، مورا العشاء نجفف، نشطب، نقاد. المهم اللي عندي كنديرو مورا العشاء، نصلح، ندير الماكينة تدور، كلشي كنديرو مورا العشاء، مورا الليل زعما عشاء الماكلة كندير داكشي في الليل باش في الصباح كنفيق. عرفتي ملي كتفيقي تلقاي دارك نقية ودارك مجموعه، والله ما نكذب عليكم الراحة النفسية يا البنات، الراحة النفسية، كتفيقي هكا مرتاحة وفرحانه. دابا جا الوقت خاصني نخرج نمشي نجيب ولدي. المهم هادشي اللي كندير انا، وراجلي عاطيه وقته، راجلي يعني عاطيه وقته الحمد لله. وكنلقى وقت راسي، كنلقى وقت ندير فيه sport، كنلقى وقت اللي كندير فيه اليوغا، كنلقى وقت ciao ciao، كنلقى الوقت اللي كنتمشى فيه، كنلقى الوقت اللي كنمشي ندير فيه بحال مثلا غدا عندي la piscine. so غير منظمة وقتي، منظمة وقتي. بغيتوني نشارك معكم كيفاش كنظم وقتي، بغيتوني نشارك معكم الروتين ديالي ديال الشقا ديال هادي، حيت انا كلشي كنقيدو في ورقة وستيلو، فهمتي؟ عندي كل حاجة امتى كنديرها، داكشي علاش كيكون عندي وقتي مرتب، وكنلقى الوقت لراسي وكنلقى وقت لعائلتي والوقت لكل شيء الصراحه. وما كياخذش مني وقت بزاف الشقه، لانه déjà كنكون هكا ملي كتشقي كل نهار كتشقي كل نهار ما كيتجمعش عليك بزاف. هذا ما كان. دابا غنمشي نجيب ولدي، هذا هو l'asilo فين كيقرا، قرة عيني حدايا. وصافي، كنظن جاوبت على الاسئلة ديالكم. يعني هادو من الاكثرية الاسئلة اللي كيجيوني، شحال بينك وبين راجلك، راجلك واش مسلم، ولادك مسلمين. وكيسولوني على سميات وليداتي. وليداتي بثلاثه، الكبير سميتو امير، والوسطاني رايان، والصغير ميرال. غتقولوا لي ميرال سميت بنت، غنقول لكم ماشي سوقكم، تتولدوا ملي تولديه وسميه ما بغيتي. واصلا ميرال راه unisexe، كتسمى الدراري وكتسمى البنات. وهذا ما كان. دابا وصلنا، غادي نمشي نجيب ولدي. الفيديو غنحبسو هنايا sinon غادي يجي طويل. المهم خليو لي في الكومونتيرات الا بغيتو نشارك معكم غدايا، شنو غنطيب في الغدا، بغيتو نشارك معكم الروتين ديالي ديال skin care، بغيتوني نشارك معكم الطريقة ديالي كيفاش كنحيد الزغب من الجسم ديالي، خليو لي في الكومونتيرات، حيت هادشي غنديرو اليوم. so خليو لي في الكومونتيرات باش نعرف واش نصور لكم ولا ما نصورش. نهاركم مبروك، bye bye.